إسرافيل عليه السلام. ينفخ إسرافيل عليه السلام في السور النفخة الأولى، تستوي الأرض من شدة الزلزلة، فيموت أهل الأرض جميعا، وتموت ملائكة السماوات السبع والحجب والسرادقات والصافون والمسبحون وحملة العرش وسرادقات المسجد والكرمبيون، ويبقى جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وملك الموت عليهم السلام. موت الملك جبرائيل عليه السلام. يقول الجبار جل جلاله: يا ملك الموت، من بقي وهو أعلم؟ فيقول ملك الموت: سيدي ومولاي، أنت أعلم. بقي إسرافيل، وبقي ميكائيل، وبقي جبرائيل، وبقي عبدك الضعيف ملك الموت خاضعا دليل، قد ذهلت نفسه لعظيم ما عانى من الأهوال. فيقول له الجبار تبارك وتعالى: انطلق إلى جبرائيل فاقبض روحه. فينطلق إلى جبرائيل فيجده ساجدا راكعا، فيقول له: ما أغفلك عما يراد بك يا مسكين؟ قد مات بنو آدم، وأهل الأرض والدنيا، والطير والسباع والهوام، وسكان السماوات، وحملة العرش والكرسي، والسرادقات، وسكان سدرة المنتهى، وقد أمرني المولى بقبض روحك. فعند ذلك يبكي جبرائيل عليه السلام ويقول متضرعا إلى الله عز وجل: يا الله، هون علي سكرات الموت. يا الله، هذا ملك كريم يتضرع ويطلب من الله بتهوين سكرات الموت، وهو لم يعص الله قط. فما بالك نحن البشر، ونحن ساهون، لا نذكر الموت إلا قليلا. فيضمه ضمرة فيضمه ضمة فيخر جبرائيل منها صرعا. فيقول الجبار جل جلاله: من بقي يا ملك الموت؟ وهو أعلم. فيقول: مولاي وسيدي، بقي ميكائيل وإسرافيل وعبدك الضعيف ملك الموت. موت الملك ميكائيل عليه السلام، الملك المكلف بالماء والقطر. فيقول الله عز وجل لملك الموت: انطلق إلى ميكائيل. وينطلق فيجده ينتظر المطر كعادته ليكيله على السحاب. فيقول له: ما أغفلك يا مسكين عما يراد بك؟ ما بقي لبني آدم رزق، ولا للأنعام، ولا للوحوش، ولا للهوام. قد أهلك قد أهلك أهل السماوات والأرض، وأهل الحجب والسرادقات، وحملة العرش والكرسي، وسردقات المسجد والكربيون، والصافون والمسبحون، وقد أمرني ربي بقبض روحك. فعند ذلك يبكي ميكائيل ويتضرع إلى الله ويسأله أن يهون عليه سكرات الموت. فيحضنه ملك الموت ويضمه ضمة، يقبض روحه فيخر صريعا ميتا لا روح فيه. فيقول الجبار جل جلاله: من بقي وهو أعلم؟ يا ملك الموت. فيقول مولاي وسيدي أنت أعلم. بقي إسرافيل وعبدك الضعيف ملك الموت. ملك الموت إسرافيل عليه السلام، الملك الموكل بنفخ الصور. فيقول الجبار تبارك وتعالى: انطلق إلى إسرافيل فاقبض روحه. فينطلق كما أمره الجبار إلى إسرافيل، وإسرافيل ملك عظيم. فيقول له: ما أغفلك يا مسكين عما يراد بك؟ قد ماتت الخلائق كلها، وما بقي أحد، وقد أمرني الله بقبض روحك. فيقول إسرافيل: سبحان من قهر العباد بالموت، سبحان من تفرد بالبقاء،
ثم يقول مولاي هون علي مرارة الموت، فيضمه ملك الموت ضمة يقبض فيها روحه فيخر صريعا، فلو كان أهل السماوات والأرض في السماوات والأرض لماتوا كلهم من شدة وقعتها. موت ملك الموت عليه السلام الموكل بقبض الأرواح، فيسأل الله ملك الموت من بقي يا ملك الموت وهو أعلم، فيقول مولاي وسيدي أنت أعلم بمن بقي. بقي عبدك الضعيف ملك الموت، فيقول الجبار عز وجل وعزتي وجلالي لأذيقنك ما أذقت عبادي، انطلق بين الجنة والنار ومت. فينطلق بين الجنة والنار فيصيح صيحة لو أن الله تبارك وتعالى أمات الخلائق لماتوا عن آخرهم من شدة صيحته فيموت. ثم يطلع الله تبارك وتعالى إلى الدنيا فيقول يا دنيا أين أنهارك؟ يا دنيا أين أنهارك؟ أين أشجارك؟ وأين عمارك؟ وأين الملوك وأبناء الملوك؟ وأين الجبابرة وأبناء الجبابرة؟ أين الذين أكلوا رزقي وتقبلوا في نعمتي وعبدوا غيري؟ لمن الملك اليوم؟ فلا يجيب أحد، فيرد الله عز وجل الملك لله الواحد القهار. لا إله إلا الله محمد رسول الله. إسرافيل عليه